نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن أمة في سبيل الله، نرتقي بالعلم والعمل معا لإعادة أمجادنا في جاءة الله. نحن مرابطون، جاء الإسلام ليحقق العدل وفي قلب كل مؤمن. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن أمة في سبيل الله، نرتقي بالعلم والعمل معا لإعادة أمجادنا في جاءة الله. نحن مرابطون، جاء الإسلام ليحقق العدل وفي قلب كل مؤمن. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن أمة في سبيل الله، نرتقي بالعلم والعمل معا لإعادة أمجادنا في جاءة الله. نحن مرابطون، جاء الإسلام ليحقق العدل وفي قلب كل مؤمن. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن أمة في سبيل الله، نرتقي بالعلم والعمل معا لإعادة أمجادنا في جاءة الله. نحن مرابطون، جاء الإسلام ليحقق العدل وفي قلب كل مؤمن. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين. نحن أمة في سبيل الله، نرتقي بالعلم والعمل معا لإعادة أمجادنا في جاءة الله. نحن مرابطون، جاء الإسلام ليحقق العدل وفي قلب كل مؤمن. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين.
نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين.